هلا. تحت الباب لاختك؟ هلا بطيوفه. خير يا الله، وجهك مغيم اليوم. بابا خير. يا الله دخيلك. ها ابويا شكو؟ يصب سقف محن وهموم وش خير. اي يصب سقف محن وهموم وش خير. اي المصايب وانا اقول خير وش خير. اي والله. انا مبسط فياي العوز واشخر. اي والله. الله. انا مبسط فياي العوز واشخر. اي واحلم بالغنى وما مد ايدي. اي والله. الله لا يعوزنا لاحد، واحلم بالغنى والله لا يعوز احد الاحد بحق محمد وال محمد. شكرا يا غالية، جزاك الله الف خير. شكرا.